منزلين عروض اليوم عندنا، بس تعالوا شوفوا لنا الجمال. شموع كلش حلوة، الوان ومعطره، set يجي بيه ست قطع، سعره القديم 1500، اليوم ب1000 دينار ال set، 1000 دينار set الشموع. شوفوا لنا الجمال، باعوا لنا هاي السنادين الحلوة، خشب مرتب، فد شي كلش حلو. هذا موديل، هذا موديل ثاني، تعاليق مال المفاتيح كان سعرها 2000 دينار ويا سندانه، اليوم كل العروض على 500، كل الورد هذا على 500. شوفوا لنا اليوم العروض الحلوة، شوفوا لنا الممالح الحلوة، زجاج وذهبي، فد شي مرتب، موديلات حلوة، سعرها القديم 1500، اليوم التخفيضات ب1000 دينار، ب1000 دينار بس. شوفوا لنا اليوم غلاف مال طباخ على مود يتوسخ بالدهن من تقلون، هسه وقت رمضان، بيه 10 قطع، يعني 10 مرات تستخدمه، 10 قطع ب1000 دينار. اليوم عندنا عروض على استكان ذهبي، فد شي مرتب، هذا set مفتوح، خل اطلع لكم من عنده. شوفوا لنا الموديل مع الذهبي مالته، فد شي درجة أولى، موديله كلش حلو، ال set مالته 5000 دينار بس، 5000 دينار بس. اليوم عندنا set كفوف ثلاث قطع، يجي المربع، يجي القلب، يجي الدائرة. هذا هي القطعة الأولى، خشب طبعا، تتعلق بالحائط، ديكور، تقدرون كلش تصفطون عليها. هذا القياس الأكبر، وهذا القياس كلش كبير. set ثلاث قطع بيش، ثلاث قطع، اليوم العروض ب1000 دينار. مجمع كل شوكولاتة، شارع فلسطين. شوفونا العروض الجديدة، دخلوا بيتكم على العيد. شوفونا هاي الموديلات باسعار حلوة، 6000 دينار. شوفونا هاي الموديلات، شوفونا هاي السنادين الحلوة. تعالوا هواي موديلات، شوفوا هاي الورود التخفض، باعوا لنا ذني، باعوا لنا هاي الموديلات، موديلات كلها جديدة وحلوة، باسعارها حلوة. شوفوا لنا ذني، تعالوا طالق طبيعي. شوفوا اليوم التعاليق الذهبية الحلوة، فد شي ذهبي، اللون ماله بيه ضمان، ما يروح ما يقلب، هذا صيني مو ايراني، فد شي مرتب، تتعلق ورا الباب، موديلها كلش حلو، سعرها بعد احلى ب 3000 دينار بس. اليوم عندنا عروض على المقدمات مال كيك، مال حلويات، كل شيء تصير، هسه وقتها برمضان، راح نسوي لكم عروض حلوة. اليوم السعر مالته من 10000 الى 6000 دينار. ابقوا وياي. شوفوا لي هذا الموديل الذهبي الحلو، كله زجاج. قاعدة ذهبي، خط ذهبي، وزجاج كله. اليوم السعر مالته من 15 الى 10000 دينار، تخفيضات قوية عندنا اليوم، هاي الموديلات كلها على 10. شوفوا العروض الجديدة، دخلوا بيتكم على العيد. شوفوا لنا هاي الموديلات باسعار حلوة، 6000 دينار. شوفوا لنا هاي الموديلات، شوفوا لنا هاي السنادين الحلوة. تعالوا هواي موديلات، شوفوا هاي الورود التخفض، باعوا لنا ذني، باعوا لنا هاي الموديلات، موديلات كلها جديدة وحلوة، باسعارها حلوة. شوفوا لنا ذني، تعالوا طالق طبيعي. اليوم شفتوا لنا هاي الدوارة مال زرع، شيء كلش حلو مال سمك، تقدرون تستخدموها تعليق، موديلها كلش حلو، تقدرون تعلقوها بالسقف اي مكان انتم تريدون، انتم بعد ترتيبكم لها. موديلها حلو وسعرها بعد احلى طبعا. هذا الزجاج صيني، شيء درجه اولى، شوفوا ليش قد صافي، وسعره بعد احلى 2000 دينار بس. عندكم هذا الموديل الثاني يصير قاعدة هم 2000 دينار. هذا الموديل كلش كبير ب 3000 دينار، واكو تعليق هم كلش كبير تقريبا هالحجم هذا، شوفوا لي هذا يصير كبير، هذا ب 3000 دينار. اليوم عندنا table lamp، طبعا هذا بيه اضاءه كلش حلو، هذا على الكهرباء على ال USB، وهاي الدقمه مالته كلش موديله حلو، سعره بعد احلى ب 3000 دينار بس. اليوم وفرنا لكم مجموعة من المواعين، شوفوا لنا هاي الشكردانه. حلو كلش، ما انكسر. شوفوا لنا هذا الموديل، طبعا شفت الوقعة مالته، سعره بعد 4000 دينار بس. شوفوا لنا هالموديلات شكردانات، كلش موديلها حلو. طبعا اكيد جواه هذا طبق مالته من الحديد، فد شيء مرتب. هذا القياس 4000، هذا القياس 5000، والقياس الكبير 6000. شوفوا لنا هالموديل، شوفوا لنا اليوم الموديلات الحلوة، شوفوا لنا الشكردانات الحلوة والحجم مالتها شقد كبير، زجاج كاملة، شيء مرتب. عرض اليوم كان سعرها 8000، عرض اليوم 5000 بس، 5000 بس. هاي العروض مستمرة من العيد. تعالوا وياي شوف هذا الموديل الثاني، شوف الجمال مالته، 5000 بس. شوفوا لنا هذا الجمال، طبعا هذا الترميز شقد حلو، سيراميك اكيد فرفوري، شيء مرتب، وسعره بعد احلى 25.